كيتكلم عليه، كيفاش كيلصق، كيفاش كيتجبد بلا جيلاتين، كيفاش الطريقه الصحيحه ديالو باش داروه الاخوان الصينيين، كيفاش ينجح معايا، كيفاش كيرطب البشره وكيبيضها وكيردها. شباب تبارك الله الصلاه على النبي، كينقص من التجاعيد، كيحيد الخطوط الرقيقه ديال الجبهه وديال حول الفم. شي حاجه اللي طب البنات راه غادي تجربوا، غادي يحمقكم، ما غادي يتلصق ما والو، بلا جيلاتين بلا والو. ها انتم البنات، خطر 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 خطر. انتم بنات بعد ما غسلتوا وجهي شي حاجه واعره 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 طوب. ما كاين لا بوماده لا فون دو تان لا والو، صافي نساي عليا الماكياج، نساي عليا شي حاجه سميتها الفون دو تان، نساي عليا شي حاجه سميتها البومادات الغاليين وهذا، وتجلخي لوجهك. نسي داكشي. هذا الماسك هذا واعر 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 البنات. شوفوا كيفاش كيخلي البشره. تبعوا معايا الفيديو الى النهايه. السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ واش لاباس عليكم؟ الغزالات ديالي كاملين اللي كيصيفطوا لي في الميساجات كنبغيوك وكنحماقوا عليك. انا كنبغيكم اكثر وكنموت عليكم اكثر. الله يخليكم ليا ويحفظكم ليا على ميساجاتكم وعلى تعاليقكم وعلى الدعم ديالكم. اليوم انا فرحانه في هذا الفيديو هذا. علاش؟ لان جبت لكم حقيقه الماسك الصيني اللي كما كيقولوا الاخوات المصريات مكسر الدنيا. كلشي كيهضر عليه، كلشي بغى يعرف واش بصح كيبيض، واش بصح كيحيد التجاعيد، واش بصح غني بالكولاجين، واش بصح كيحيد الاثار ديال الحبوب وكيرطب البشره. هذا الشيء هذا هو اللي غادي نعرفوه هنا. غادي نوريكم بعض الاخطاء اللي ارتكبوها بعض الاخوات، يعني بعض المكونات ما كانتش مضبوطه. انا جبت لكم من عين المكان، بحثت وقلبت ويعني وصلت كما تيقولوا الراس الخيط، يعني منهم هما، لانهم هما فاش حطوه الاخوان الصينيين فاش حطوه ما حطوش معاه مكونات، كان داكشي يعني سري بزاف كما كنقولوا. وبقاو الاخرين كيقلدوا كيحاولوا انهم يوصلوا يعني الماسك الحقيقي، كيفاش كيتيري، كيفاش ما كيتقطعش، كيفاش يمكن لينا نطبقوه على الجسم كامل، وشنو هما المواد اللي كاينه تما، شنو هذاك الشيء. بزاف ديال الحاجات، واش فيه الجيلاتين ولا لا. هذا الشيء علاش انا اقترحت انني اولا فكرت انني نحط لكم هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الطريقه الصحيحه. المهم غادي تعرفوا كل شيء باسراره وباصوله، ونوريكم واحد الخطا ما تطيحوش فيه انه خايب بزاف، وانا نقول لكم علاش. يعني غادي نعطيكم اختيارات وغادي نوريكم الاصلي اللي هو يعني حقيقي من عندهم مباشره لعندكم. هو هذا اللي غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا، يعني بكامل اسراره. ما تمشيو فين، خليكم معايا الغزالات ديالي. ما تنساوش ليا لايك في الفيديو، لان اللايكات هي اللي كتساعد ان الفيديو يوصل الاخوات الاخريات وتا هما يستافدوا ونستافدوا جميع بيان سور. وما تنساوش ليا اللي اول مره كيشوفني في القناه مرحبا بك، وكيشوف هذا الفيديو هذا كنرحب بك. كنتمنى ما تكونش اخر مره. خلي لي الاشتراك ديالك، فعل الجرس باش توصل بكل ما هو جديد. بالنسبه للاخوان والاخوات الوفيين والوفيات للقناه اللي كيبغيوني، حتى انا تنحماق عليكم بزاف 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 بزاف. بارطاجيو لي الفيديو مع اصحابكم وصحاباتكم وعائلاتكم باش الفائده تعم. نبداو الفيديو على بركه الله. هذا الماسك هذا اخواتي كيتكون المكون الرئيسي ديالو وهو البطاطا او البطاطس. ناخذ بطاطس واحده، انا قسمتها من النص باش تسلق ليا دغيا نقدر لضيق الوقت. غادي تاخذيها وتغطي عليها بالماء، ما ديريش الملح. ها الاخطاء غادي نبدا نحسبهم لكم هنا ما ديريش الملح. ماسك بغا يدار للوجه بلا ما ديري فيه الملحه، غادي تسلقيها فقط في الماء. هذه شي حاجه اللي تنسات. انا راه تفرجت في بزاف يعني في تيك توك في هذا وكنسمع الخطا اللي داروه الاخريات. انا ما جايه لكم ليه دابا، وغادي تفهموه وغادي تخليوها ليا في التعاليق. واخا غادي تاخذوا بطاطا وحده تكون متوسطه الحجم، حيدوا لها القشره. انا درت داكشي مسبقا غير باش ما يجيكمش الفيديو طويل وصافي. المهم بطاطا عاديه بيضاء حمراء ما كاينش اشكال. غادي تحيدي لها القشره وغادي تسلقيها بلا ملحه. من بعد غادي تجيبي شي حاجه، يعني فاش غادي تدعكيها، الا بغيتي تدعكيها هكا راه ماشي مشكل. الا عندك شي حاجه باش تدعكيها بحال هكا وتولي يعني بحال الحريره، هو هذاك. ما كانش غادي تجيبي الخلاط الكهربائي وغادي تطحنيه فيها. كما قلت اخواتي الخلاط الكهربائي حطوه فداكم، غادي تشدوه غادي تلوحوا فيه هاد البطاطا بحال هكا. انا عندي هذا ظريف، واخا تلوحوا فيه بطاطا كامله كيطحنها. صراحه هذا الماسك البنات خطير بزاف بزاف بزاف، كيحيد التجاعيد المبكره، الخطوط اللي كتكون في الجبهه، اللي كتكون حول العين، اللي كتكون حول الفم، كيحيد الاثار ديال الحبوب. انا نوريكم شنو اللي كيحيد الاثار ديال الحبوب. غادي ديروا هنايا الحليب البنات. الحليب غادي ديروا تقريبا
غادي نضيفو كما قلت اخواتي، سمحوا لي تقطع لي التصوير، فقط واحد الكميه يعني ماشي بزاف، غادي ديري عندك ميزانك، بحيث ان الخليط غادي يجي كما غنوري لكم دابا. غنزيد انا الا احتاجيت غنزيد هاد شويه، نتوما كما كتشوفوا كاس صغيور ما كانش ما غاديش نزيد، انا نطحن ونوريكم القوام اللي خصكم تحصلوا عليه. تقريبا انا هنا زدت 2 معالق كبار ديال الحليب، غادي نطحنو ونرجع معكم باش تشوفوا القوام ديالو. انتم اخواتي انا فاش طحنتو وليت ضفت ليه داك شويه اللي بقى هنا، يعني بحال درت 3 المعالق ونص كبار، انا عبرتهم 3 المعالق ونص كبار كافيين. والقوام اللي غادي تحصلوا عليه البنات خطير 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 بزاف. شوفوا كيفاش داير، واعر بزاف. نتوما عارفين بان البطاطا اولا البطاطس غنيه بالنشا، غنيه بالالياف اللي مزيانه لينا بعدا للبشره ديالنا غير بوحدها، وما بالك مع الحليب. الحليب معروف بانه كيحيد لاطراس ديال الحبوب، كيحيد لاطراس ديال النمش، كيحيد لينا داك لاطراس دوك البقع اللي كيبقاو زرقين بعد ما كيبرى لينا الحبوب. راه مزيان بزاف بزاف ديال الحاجات. هي هذه اللي درتها البنات راه غادي تكفى ليا الوجه. هذاك الشيء اللي بقى في الكاس يقدر يدير ليا اليدين، يدير ليا كلشي. المهم ها هي الكميه اللي درت، ها هي معكم. غادي ناخذ المكون الثالث، هنا فين كاينه اللعبه كما تيقولوا، وهو حب الرشاد. حب الرشاد عوضوا بعض الاخوات اللي كنوجه لهم التحيه بذور الشيا. بذور الشيا معروفه بانها غنيه بالاوميغا 3 او الاوميغا 3، ماشي مشكل، اي هنا ولكن بالنسبه للاخوات اللي عندهم البشره ديالهم اولا الوجه ديالهم ضعيف نحيف، تخدمش ليك بذور الشيا، ما خصهاش تامم، لان بذور الشيا كتضعف. هي الا بغينا نضعفوا واحد البلاصه كنديروا ليها بذور الشيا او بذور الكتان، هادشي معروف. وكنت نزلت لكم فيديو كيفاش كنقصوا الوزن ديالنا ببذور الشيا. الا تخلطات مع الحليب غادي تضعف، هي غادي تبيض غادي ترطب وي، ولكن راه غادي دير يعني غادي تضعف لك الوجه ديالك، غادي يخوى. فهمتوني شنو بغيت نقول؟ سورتو الا بقيتي تديريها باستمرار. معروفه بان كيديروها اللي وجههم منفخ ويعني وعامر بزاف. صافي هذا غلط، ما تطيحوش فيه. صراحه بذور الشيا مزيانه يديروها الاخوات اللي وجههم عامر بزاف، اللي راضيين على داك الحجم ديال وجههم وكذا. مي اللي شافت راسها بانها وجهها ضعيف حذاري من بذور الشيا في هذا الماسك هذا. مفهوم؟ ممكن تعوضي حب الرشاد بالشاي كما درت معكم في واحد لا فيديو ممكن، ولكن حب الرشاد مزيان بزاف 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 اكثر ما تخيلي في دماغك. غادي يجيك حب الرشاد شي حاجه اللي هي غريبه في هذا الماسك، لا ما غريبه ما والو، راه خطير بزاف لازاله التجاعيد، لتصفيه البشره، للترطيب. راه فيه واحد الماده لزجه بحال الماده اللي كاينه في بذور الكتان، كتحسي به كيتلصق. شوفي ملي كيقيسوا الماء او الريق ديالك كيفاش كتنفخ وكيتضاعف الحجم ديالها. هذوك المواد كيخرجوا هنا فاش كيتخلط مع الحليب. بيان سور ما غاديش نديروه هكا، راه غادي نطحنوه، وراه كيعطيك واحد الترطيب وواحد الملمس وواحد التبييض خطير للبشره. غادي ناخذوا اخواتي 3 المعالق ماشي 2، 3 المعالق. غادي طحنتهم بحال هكا، شفتوا بحال تهرمشوا، شفتوهم؟ غادي نديروهم هنايا مع هذا الخليط هذا وغادي نخلطوا. عبروا يعني المعالق يكونوا كبارين، ديروا 3 المعالق ما عامرينش ثاني ممتلئين بزاف بزاف بزاف. هانتوما البنات غادي نضيف وانا كنحرك بهذا الشكل. هذا المكون هذا اللي تخلط مع العجينه ديال البطاطا مع الحليب هو اللي بقى داير اشكال عند بزاف ديال الناس، ما عرفوش اشنو هذاك الشيء اللي ضاف تماك. واش اتاي تيديروه الصينيين بزاف تما، مي هذاك الماسك اللي داير ديك الضجه الكبيره راه فيه حب الرشاد الاصلي. ما غاديش تلقاوه في فيديوهات عربيه، غادي تلقاوه في فيديوهات اجنبيه، هما اللي تكلموا على المكونات بطريقه يعني صحيحه وموثوق فيها 100%. صافي هانتوما شوفوا ردوا البال كيفاش بدا هادشي كيدير ملي كتضيفي عليه حب الرشاد، لان الماده اللزجه اللي فيه هي اللي كتجعل هادشي يولي مطاطي هكا. شوفوا شفتوا يعني كيندمج مع بعضياته، ما كيبقاش سائل بزاف هكا. حاولوا ما امكن تدخلوا داكشي في بعضياته. اشنو غادي تضيفوا؟ غادي تضيفوا زيت الجليسيرين. نعطيكم اختيارات، غادي تضيفوا احدى هاد الزيوت اللي غنذكر دابا، زيت اللوز الحلو، زيت الجليسيرين، زيت فيتامين او، زيت الزيتون. المهم ضروري ماشي زيت تكون هنايا. انا نقول لكم علاش. الزيت اللي ضافت الاخت اللي دارت الماسك الصيني دارت زيت اللوز الحلو، انا هنا درت زيت الجليسيرين. شفتوها؟
هي اللي درت في هذا الماسك هذا. غادي نضيفوا واحد المكون اللي مزيان تكون معاه الزيت، فين ما شتيه ديري الزيت اللي هو نشا الذره. نشا الذره البنات ضروري اننا نديروا معاه شي زيت. علاش؟ لان البطاطا او البطاطس غنيه بالنشا، وغادي نضيفوا النشا باش يتماسك معنا الماسك. دونك هنا من الاحسن اننا نديروا الزيت. هانتوما البنات انا حليته شويه، غادي ديروا واحد المعلقه كبيره وغادي تشوفوا لكم ميزانكم. تقريبا انا هنا دايره معلقه كبيره واحده فقط. دائما انا هادشي كنخدم فيه عيني ميزاني والحمد لله ربي ما تيحسبناش. صافي بحال هكا حركوا مزيان مزيان مزيان. شي شويه غادي نضيف ملعقه اخرى تقريبا. هنا غادي ندير جوج هكا تقريبا جوج الملاعق كبار ديال النشا بلا ما تضيفي الحليب هنا باش تماسك معاك وتولي عجينه تتحكمي فيها، فهمتوني؟ وباش هذيك الزيت عاوتاني ماشي مزيانه غير النشا فقط، مزيانه حتى الماسك ما يبقاش يتلاصق، ما يبقاش يشد ليا في يدي، فهمتي؟ يعني انني نخدم به كما شفتوا الاخت الصينيه في بدايه الفيديو ما كيلصقش ليا في يدها، كتحيدو بكل سهوله. كاين واحد الاقتراح هو انه كيضيفوا ليه الجيلاتين. الجيلاتين بزاف ديال الاخوات داخل وخارج المغرب كيقولوا لي ما لقيناهش. كيفاش نعرفوا الجيلاتين الحيواني والنباتي؟ بيان سور الحيواني ما غاديش نستعملوه انه حرام، غادي نستعملوا النباتي. يعني كنلقاوه عند العطار هو اللي كيبيع النباتي، كيبيعوا حتى الناس ديال البقاله هادو اللي كيبيعوا الكرو ديال المواد الغذائيه كيبيعوا الجيلاتين النباتي، كيكون هو على شكل بودر يعني هكا مهرمش مزيان. اما الجيلاتين اللي كيخدموا به في الحلوى راه كيكون على شكل بلايك يعني هكا قطع، ماشي كيكون هذا اللي كنخدموا به في التجميل اللي كيخدم يعني في هذه الوصفات ديال التجميل راه تيكون داير ماش كيفاش نقول لكم مسحوق، ماشي مسحوق بزاف وانما مهرمش. صافي غادي نضيفوا دابا، سمحوا لي يا بنات تقطع ليا الفيديو. بعد ما صوبنا هذيك العجينه قلت غادي نضيفوا القليل من النشا، غادي نضيفوه بحال هكا فوق طاوله العمل اولا فاش ما كتخدمي، وغادي تقرصيه على شكل قريصه بحال هكا. شفتوها البنات؟ غادي تساعدوا روسكم ماشي بالزيت، بالنشا. غادي تدهنوا طاوله العمل بالنشا وغادي تهزوه. هذه هي الطريقه الصحيحه باش ما يلصقش ليك في يديك وباش يعني تستافدي من المكونات اللي كاينه هنا. ما تكثريش النشا باش يبقى يعني انا غادي نوريكم الطريقه. غادي ديري بحال هكا بلاصه العينين، هما راه ما داروا بلاصه العينين تحطوه يعني على الوجه بحال هكا. البنات خاص البشره ديالك تكون نقيه ياك مغسوله وصافي. كتحلي على فمك وعلى النويف ايوا هكا كتبيني عويناتك وتخليه واحد الفتره ديال 20 دقيقه على الاقل حتى 30 دقيقه. انا خليته 30 دقيقه صراحه. ملي غسلت وجهي عجبني الحال بحال هاد البلايص اللي ما وصلهمش وصلي ليهم بوحدك وبقيت تستعني يا اما بالزيت يا اما بالنشا. وصراحه راه زوين زوين بزاف. انا مع الفولار راني ما مرتاحاش وهانتوما راه ساهل في التحياد، راه ما كيلصق ما والو وكيبان بحال فيه الجيلاتين. هما بنات انا غسلت وجهي باقي ما مسحتوش، شفتوا هو باقي فيه الماء. بعد ما كتغسلي وجهك راه كتحصلي على واحد النتيجه خطيره خطيره. الا قلت لكم انا خطيره راه خطيره، راه ما تحتاجي لا فون دو تان لا والو، ديريه مره في الاسبوع. ها انتم البنات ها انتم قدامكم جربت لكم يعني الماسك على اصولو على حقيقته قدامكم. ما كاين لا مكياج لا بوماده لا والو. البنات اللي كيقولوا لي راه كديري شي ماسك لوجه شي بوماده لوجهك ولا شي فون دو تان ولا شي حاجه عاد كتبداي تصوري، لا يا البنات ها انتم راكم غير غالطين. انا راه ما كنديرش فون دو تان عاد كنبدا نصور. ها انتم شوفوا كي جيتكم هاني الخديدات تنوروا. الا ما درتيش هذا الماسك ما درتي حتى شي حاجه في حياتك. واعر خطير بزاف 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 بزاف. كنتمنى انكم تجربوه. بالنسبه لشحال من مره نديرو ديري غير مره في الاسبوع راه غادي يوافقك وغادي يعجبك. حتى البنات اللي عندهم البشره حساسه ما يخافوش منه. فقط بقي دهني يديك بالزيت باش ما يبقاش يلصق ليك او لا الماء غادي يزيد يديرو يجريه ويولي سائل غادي يولي يعذبك في الهزان. ديري غير الزيت ولا النشا.
كنتمنى يكون عجبكم، كنتمنى انكم تقدروا مجهودي باللايكات وبالتعاليق وبارطاجيو لي الفيديو، وراني كنحماق عليكم الغزالات ديالي. مرحبا بكم، الى اللقاء، الى فيديو قادم بحول الله.